حرمت عليكم أمهاتكم، هذا شيء جميل. أولا العلوم الحديثة أعانتنا في فهم كثير من أحكام الله، لأنهم وجدوا أن كل تكاثر سواء كان في النبات أو في الحيوان وبالاستقراء وجد ذلك في الإنسان أيضا. كلما ابتعد النوعان اللي هم الذكورة والأنوثة يجيء النسل، يعني ما يأتي من ثمرة التكاثر يجيء قويا في الصفات. ليه؟ قال لك لأنهم لما بيكون الزوج والزوجة أو الذكر والأنثى من أي شيء في النبات في الحيوان والإنسان بيكون قريبين من اتصال البنية الدموية والجنسية، بينشأ النسل إيه؟ ضعيف. ولذلك يقول لك بنهجن. هجن يعني إيه؟ يعني نجيب للأنوثة ذكورة منين؟ من بعيد. حتى قبل أن يجيء الإسلام الشاعر العربي بيقول إيه؟ قبل النبي عليه الصلاة والسلام ما يقول لنا اغتربوا لا تضروا. اغتربوا لا ايه؟ اغتربوا يعني حين تريدون الزواج ما تاخدوش الأقارب، بل ابتعدوا أحسن إن خدتوا الأقارب تضووا يعني تهزلوا. وبالاستقراء وجد أن العائلات التي جعلت من سنتها في الحياة ألا تنكح منها إلا منها بعد فترة من الطويل ينشأ فيهم ضعف عقلي وضعف جسمي وضعف مناعي. كل أسرة تحافظ على العملية دي ينشأ فيها هذا الإيه؟ الضعف. إذن قول الرسول اغتربوا لا تضوا يعني إن أردتم الزواج ما تاخدوش من الإيه؟ من الأقارب، لأنكم إن أخذتم من الأقارب تهزلوا. فإن أردتم أن لا ضوي بمعنى إيه؟ هزل. فإن أردتم ألا تضوا أي ألا تهزلوا فابتعدوا. الشعب قبل ما يقول النبي هذا الكلام وجد بالاستقراء في البيئة الجاهلية هذا. ولذلك يقول أنصح من كان بعيد الهم. الشعر الجاهلي أنصح من كان بعيد الإيه؟ الهم، بعيد الهمة يعني تزويج أبناء بنات العم فليس ينجو من ضوى وسقم. الشاعر من زمان قايل إيه؟ ولذلك لما يجوا يمدحوا واحد يقول لك فتى، يعني بيقول ده فتى فتوة، فتى لم تلده بنت عم قريبة. فتى لم تلده بنت ايه؟ عم قريبة فيضوى، وقد يضوى سليل الأقارب، وقد يضوى سليل الايه؟ الله. إذن المسألة معروفة.